الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، أيها الأحبة متابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي، محبي وعاشقي دورينا دوري نجوم العراق، حياكم الله وأهلا وسهلا، مرحبا بكم، طابت أوقاتكم على المحبة. نلتقي في اليوم الأخير من الجولة 17 في موسم 25-26. هنا الكهرباء يستضيف الضيف القادم من الشمال نادي دهوك، هنا على أرضية ملعب النجف برتقالي العاصمة. الكهرباء القادم من فوز خارج الديار أمام نادي نفط ميسان بمواجهة صقور الجبال المنتشي بفوز بثلاثية في المباراة الماضية على نادي القاسم، في مباراة يسعى بها الفريقين لتحقيق نتيجة إيجابية، خاصة لنادي الكهرباء الذي يحاول الهروب من المراكز المتأخرة في جدول الترتيب. بالتأكيد مباراة مهمة لكلا الفريقين لتحقيق نتيجة إيجابية ولإسعاد جماهير نادي دهوك، خاصة بالنسبة لنادي دهوك الذي يعيش بنتائج إيجابية في هذا الموسم لغاية الآن. نادي الكهرباء بقيادة المدرب أحمد عبد الجبار يدخل بحراسة المرمى علي خالد وعباس عدنان، لوكاس دا سيلفا وسوميلا كواتارا، سين نعيم، سجاد خليل، روبن آكوا ومصطفى صلاح، علي مهدي، أحمد عايد ولوكاس سانتوس. هكذا هي تشكيلة وكتيبة نادي الكهرباء في هذه المواجهة. على الجانب الآخر نادي دهوك الذي يدخل هذه المباراة مع المدرب عبد الغني شهد، بحراسة المرمى علي ياسين والسوري خالد كردوغلي وخادم رسول سعد ناطق، صفا هادي، أحمد عادل، سيابند عقيد، والعماني المنذر العلوي، والتونسي يوسف بن سودة، وبيتر غورغيس، وكريم درويش. هكذا هي تشكيلة وكتيبة نادي دهوك في هذه المباراة، في هذه المواجهة التي يحتضنها ملعب النجف، الملعب المفترض لنادي الكهرباء بعد الصيانة التي كانت في ملعب الزوراء، وبالتالي نادي الكهرباء اليوم يواجه نادي دهوك في هذا الملعب. طبعا حكم المباراة علي حسين علي هو من يقود هذه المواجهة، ويساعد محمد اللوي مساعد أول، ومصطفى محمد مساعد ثاني، وعلي ميثم حكم رابع، بينما ليث فرحان وكرار عبد الكريم حكام في غرفة الفار. نحن بانتظار صافرة البداية لانطلاقة هذه المباراة لحساب الجولة 17 هنا في ملعب النجف في هذه المباراة، بانتظار صافرة البداية. نعم، إذن هذه هي صافرة البداية. حكم المباراة علي حسين علي معلنة عن بداية انطلاق هذه المباراة التي تجمع نادي الكهرباء مع نادي دهوك. تحياتي معلق المباراة يوسف جميل، معلقا واصفا على أحداث هذا اللقاء الذي نتأمل أن نشاهد المتعة والإثارة حاضرة في هذه المواجهة، بينما هنا هجوم يأتي لمصلحة نادي الكهرباء، ولكن الإبعاد من خادم رسول السنغالي إلى خارج أرضية الملعب بهجوم كان عن طريق البرازيلي لوكاس سانتوس، والإبعاد في الكرة الماضية إلى خارج أرضية الميدان. هذا حارس مرمى نادي دهوك علي ياسين الذي سبق واللعب للنجف، وعبد الغني شهد نظرة على هذه المباراة وعين على تحقيق النقاط الثلاث في هذه المواجهة بالنسبة للمدرب عبد الغني شهد صاحب 57 سنة الذي يدخل هذه المباراة بالتأكيد والأمل والطموحات كبيرة لجمهور دهوك الحاضر المؤازر المشجع هنا في ملعب النجف، وبالتأكيد جماهير دهوك وهي يعني الله على جمهور نادي دهوك حاضر في كل الميادين. هذه كرة اللعب خطيرة، ولكن الإبعاد والكرة لا زالت كهربائية من هناك. البحث لا زال يتواصل. الكهرباء يبدأ مهاجما مع بداية المباراة، الله بكرة جميلة أراد أن يفاجئ بها حارس المرمى في الكرة الماضية مصطفى صلاح، ولكن كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب. ولكن الحديث عن جمهور دهوك، هذا الجمهور الذي يملأ مدرجات ملعب دهوك ويأتي حتى في ملعب الخصوم هنا في النجف، قطع المسافات، يؤازر، يشجع، هو محب وعاشق لنادي دهوك. بالنسبة للجماهير جماهير صقور الجبال، كرة لمصلحة نادي دهوك من هناك على جهة اليسار،
دهوك والبحث على تحقيق الفوز بعد أن فاز في المباراة الماضية على نادي القاسم بثلاثية نظيفة. على الجانب الآخر نادي الكهرباء أيضا فاز في المباراة الماضية بهدفين مقابل لا شيء على نادي نفط ميسان. كانت المباراة هناك في ملعب ميسان. وبالتأكيد الآن نادي الكهرباء بعد نتائج سلبية وخسائر متتالية منذ الجولة 11، الخسارة في الجولة 11 و12 والجولة 13 والرابعة والخامسة عشر، لكن فاز في المباراة الماضية. وبالتأكيد هو الآن يمني النفس أن ينطلق ويعود ويبتعد عن مراكز المتأخرة في جدول الترتيب. كرة لمصلحة نادي دهوك، من هناك في جهة اليسار نقلات، محاولة صناعة فرصة جديدة من الخلف والتقدم بها للأمام. كرة لمصلحة نادي دهوك، عند الكرة البحث عن مساندة، يعود الكرة بالخلف لمصلحة نادي دهوك. سعد ناطق كرة من هناك، لعبة أمامية لسيابنت عقيد الكابتن لنادي دهوك، محاولة المرور ولكن الإبعاد يأتي والكرة مرت إلى خارج أرضية الملعب لمصلحة سجاد خليل الكابتن الآخر في نادي الكهرباء. وهنا سيابنت عقيد كابتن نادي دهوك لمن ستبتسم هذه المباراة في نهاية المطاف. دهوك الباحث والمستمر بتحقيق نتائج إيجابية، بينما هنا أحمد عبد الجبار مدرب نادي الكهرباء، لاعب دولي سابق، لاعب الكرخ وتوج بكأس العراق مع الكرخ أيضا، ولكن كان ضد الكهرباء في تلك المباراة. اليوم هو مدرب نادي الكهرباء. كرة لمصلحة نادي دهوك في وسط الملعب، محاولة صناعة فرصة جديدة، لعب الكرة أمامية وخطيرة للأمام، هذه فرصة ومحاولة وخطيرة. الله مع البداية بكرة محاولة كانت خطيرة لمصلحة صقور الجبال، ولكن في النهاية الراية رفعت. حالة تسلل موجودة في الكرة الماضية بفرصة كانت حقيقية لنادي دهوك، ولكن الكرة مرت إلى خارج أرضية الملعب. شوف هنا بيتر غورغيس وبقدمه اليسار السحرية، ولكن قبل ذلك كانت هناك حالة تسلل. جماهير دهوك حاضرة مؤازرة مشجعة، تشعر أنه نادي دهوك هو من يستضيف المباراة، ويبقى جمهور دهوك وبقية الجماهير أيضا التي حقيقة تعطي صورة زاهية لدورينا. الجمهور دائما، ونتمنى دائما لكل الأندية أن يكون جمهورها حاضر يؤازر يشجع لكي يعطي صورة جميلة عن دورينا. نستمتع حقيقة عندما نشاهد المباريات نادي الغراف، مباريات زاخو أربيل، والجمهور يمتلئ. بقية أيضا الأندية التي أيضا نتمنى أن يكون الجمهور دائما حاضر ويؤازر ويشجع. بالسلامة إن شاء الله للاعب نادي دهوك صفاء هادي، بالسلامة إن شاء الله، الذي سبق واللعب للنجف. وهنا عبد الغني شهد، ونظرة على هذه المباراة، نظرة على هذه المواجهة. عبد الغني شهد صاحب 57 سنة اللي سبق وان حقق المركز الثالث في بطولة آسيا تحت 23 سنة والتأهل لأولمبياد ريو دي جانيريو، والنتيجة التاريخية الكبيرة بالتعادل مع المنتخب البرازيلي التي كانت تحت قيادة المدرب عبد الغني شهد عندما كان مدربا لمنتخبنا الأولمبي. بالسلامة إن شاء الله لصفاء هادي لاعب نادي دهوك في هذه المباراة. نادي دهوك اللي سبق وان حقق في هذا الموسم 7 انتصارات، بينما نادي الكهرباء لديه 3 انتصارات لغاية الآن في هذا الموسم. عودة من جديد للميدان، كرة لمصلحة نادي دهوك، سيابنت عقيد، محاولة صناعة فرصة جديدة. دهوك يبحث مع بداية المباراة أن يستثمر حضور هذا الجمهور الكبير، يحضر لكي يعطي دفعة معنوية كبيرة للاعبي نادي دهوك لكي يلعب ويقدم مستوى ونتائج. هذا ما يريد جمهور دهوك، والتقدم والوصول إلى المراكز المتقدمة.
كرة على جهة اليسار لمصلحة نادي الكهرباء. استلام ممتاز، نقلة في وسط الميدان عند خادم رسول. من هناك خادم رسول عند الكرة، لعب الكرة لمصلحة نادي دهوك على جهة اليمين. سيامد عقيد المتقدم للأمام، ولكن التغطية الدفاعية حاضرة من لاعبي نادي الكهرباء. الكرة لا زالت، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. تماس مرت من بيتر غورغيس. بيتر غورغيس اللي سبق واللعب لمالمو السويدي. كرة من سجاد خليل، رمية تماس لمصلحة نادي الكهرباء. حكم المباراة علي حسين علي يأمر اللاعب بتنفيذ رمية التماس من مكانها. كرة اللعب من هناك، لكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. تماس أخرى لمصلحة نادي الكهرباء. نادي دهوك لديه 4 تعادلات في هذا الموسم لغاية الآن، بينما تعادلين 2 لنادي الكهرباء في هذا الموسم لغاية الآن. نادي الكهرباء الذي تعادل من أمام أربيل بتعادل سلبي، وأيضا تعادل أمام نادي الكرخ بتعادل إيجابي بهدف لهدف. على الجانب الآخر نادي دهوك الذي تعادل في 4 مباريات تعادل بها. نادي دهوك تعادل مع نادي النفط تعادل سلبي، ثم تعادل مع نفط ميسان بهدفين لهدفين، والتعادل مع زاخو بهدف لهدف، وتعادل سلبي آخر مع الزوراء 0-0. كرة لمصلحة نادي دهوك في وسط الميدان، لعب الكرة على جهة اليمين. نقلات، لا زالت المباراة دهوك بنقلات الجميلة، ولكن كرة مرت من هناك وصلت عند حارس المرمى علي خالد. علي خالد الذي سبق واللعب لنادي القاسم، وهذا خادم رسول السنغالي القادم من يوتي إيراد الروماني. كرة من هناك عند سعد ناطق عند الكرة. كرة لا زالت لمصلحة نادي دهوك من هناك، ولكنها مرت في الأخير. الصافرة موجودة، خطأ يأتي لمصلحة صقور الجبال بهذه اللحظات، لمصلحة نادي دهوك. برازيلي لوكاس سانتوس مدافع نادي دهوك في الكرة الماضية. خالد كرادوغلي السوري، خالد كرادوغلي اللي سبق واللعب لنادي أربيل أيضا. كرة لمصلحة نادي دهوك، لعب الكرة أمامية، عادت من جديد لمصلحة صفاء هادي عند الكرة، يحافظ عليها، يكسب خطأ لمصلحة نادي دهوك بهذه اللحظات. صفاء هادي والتجربة مع نادي تراكتور سازي الإيراني. كرة من هناك لمصلحة نادي دهوك، لمسة، البحث لا زال مستمر لتسجيل الأهداف. هذا ما يبحث عنه نادي دهوك، ويريد أن يستثمر هذا الحضور الجماهيري في ملعب النجف التي قطعت المسافات لكي تشجع وتؤازر نادي النجف في هذه المباراة. ولكن نادي الكهرباء أيضا يملك القدرة، لديه لاعبين جيدين قادرين أن يحققون شيء في هذه المواجهة. كرة لمصلحة نادي الكهرباء، لمسة، محاولة الوصول، لعب كرة أمامية، لكنها وصلت عند حارس المرمى علي ياسين. نادي الكهرباء والغيابات تحدث عن أموتو وزاكري ونهاد محمد وحسن خالد. غيابات نادي الكهرباء في هذه المباراة، أموتو اللي سجل في المباراة السابقة يغيب عن هذه المواجهة بعد تراكم البطاقات الصفراء. ولكن على الجانب الآخر نادي دهوك يغيب عن باشنق عبد الله وهارون أحمد. هكذا هي غيابات كلا الفريقين في هذه المباراة. بينما كرة مرت من هناك إلى ركنية لمصلحة صقور الجبال، هل يأتي من خلالها هدف؟ نشاهد ونتابع. ركنية بيتر غورغيس على تنفيذ الركلة الركنية، اللعب الكرة أمامية، ولكن الإبعاد موجود. الكرة لا زالت
لمصلحة نادي دهوك. هذه فرصة ممكن التسديد من مسافة، ولكن الكرة لا زالت بينه وبين علي مهدي، ولكن الكرة من هناك عادت لمصلحة القمصان الصفراء، لمصلحة صقور الجبال، ولكن برتقالي العاصمة في النهاية يكسب خطأ لمصلحة الكابتن سجاد خليل، لمصلحة نادي الكهرباء في الكرة الماضية. هذه الكرة الماضية اللي كانت بين سجاد خليل والكابتن الآخر بصفوف نادي دهوك سيابند عقيد، اللي سبق وان لعب يعني نادي زاخو لكن تحت 19 عاما. كرة عند علي خالد، لعب الكرة أمامية بالراس، الكرة لا زالت من هناك عادت لمصلحة سجاد خليل، لمسة للبرازيلي لوكاس. سجاد عند الكرة، سجاد خليل محاولة المرور، يجد مضايقة ورقابة دفاعية، يعود الكرة بالخلف، لعب الكرة أمامية، من هناك فرصة ومحاولة وخطيرة. الله، على فرصة أولى لكنها أيضا بحالة تسلل، كما هي فرصة بيتر غورغيس قبل دقائق، ولكن الآن حالة التسلل على مصطفى صلاح لم يكتب لها النجاح بسبب حالة التسلل في الكرة الماضية لمصطفى صلاح، مرت من هناك بأمان وسلام على مرمى نادي دهوك. فرصة بفرصة، ولكن كلتا الحالتين كانت بحالة تسلل. كرة من هناك لمصلحة نادي دهوك على جهة اليسار، كرة يحاول بها ولكن الكرة قطعت، عادت مرتدة سريعة لمصلحة نادي الكهرباء، فرصة ولكن في النهاية علي ياسين ينقذ الموقف. الكرة لا زالت سيامة عقيد، محاولة المرور، لكن مصطفى صلاح لا زال يريد أن يكتب النجاح لنادي الكهرباء في هذه المباراة. نادي الكهرباء الذي غاب عن التهديف في 5 جولات وسجل وفطر على مائدة نفط ميسان في المباراة السابقة. تحدث عن نادي الكهرباء اللي سجل في المباراة الماضية هدفين بعد أن غاب في 5 جولات عن التهديف، سجل في المباراة الماضية هدفين، كانت عن طريق أموتو وأيضا لوكاس. كرة عادت عند حارس المرمى علي خالد اللي سبق وان مثل نادي القوة الجوية. كرة اللعب عالية وللأمام بالراس، عادت الكابتن سجاد خليل عند الكرة، محاولة المرور، مر بنجاح، ولكن الكرة مرت من هناك طويلة إلى خارج أرضية الملعب، ركلة مرمى لمصلحة نادي دهوك. دهوك اللي حقق 7 انتصارات في هذا الموسم لغاية الآن، 7 انتصارات لنادي دهوك، فاز على نوروز بهدفين مقابل لا شيء، فاز على نادي النجف بهدف نظيف، ثم الفوز بهدفين على نادي القوة الجوية، وفاز بهدف على الأمانة وعلى نادي الميناء، وأيضا على نادي ديالا، وأيضا لكن الفوز أيضا على في المباراة الماضية على نادي القاسم بثلاثية نظيفة. كرة من هناك لكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب، رمية تماس لمصلحة نادي الكهرباء. الكهرباء الذي فاز فقط في 3 انتصارات بالنسبة لنادي الكهرباء، فاز في المباراة نادي القاسم بقرار اتحادي، وبعد ذلك الفوز على نادي الميناء بهدفين لهدف، والفوز في المباراة الأخيرة على نادي نفط ميسان. هذه محاولة، الله، هو مصطفى صلاح برأسية، ولكن علي ياسين يقظ في الكرة الماضية بكرة رأسية، ولكنها وصلت عند حارس المرمى بفرصة هي الأولى لمصلحة نادي الكهرباء، ولكنها وصلت عند حارس المرمى بعد محاولة كانت بها حالة تسلل، ولكن هذه المرة برأسية، ولكنها وصلت عند علي ياسين. تبقى الشباك خالية، متى تهتز من يهزها في هذه المباراة؟ نتيجة سلبية في الربع الساعة الأولى من هذه المباراة. يا من تتابع وتشاهد قنوات شبكة الإعلام العراقي والناقل الحصري لمباريات دورينا، بالسلامة إن شاء الله لمصطفى صلاح
واحد من الأسماء الجيدة بتشكيلة نادي الكهرباء في الكرة الماضية. وتدخل خطير، تدخل خطير من صفاء هادي، وحصل على البطاقة الصفراء. نعم، بطاقة صفراء على صفاء هادي بعد التدخل في الكرة الماضية على مصطفى صلاح. صفاء هادي اللي سبق واللعب للشرطة أيضا. صفاء هادي اللي أيضا كانت لديه تجربة في البداية مع نادي أمانة بغداد، أيضا مثل منتخبنا الوطني. حكم المباراة علي حسين علي. وهناك التأكيد المتواجدين في غرفة الفار، هل هناك بطاقة حمراء على صفاء هادي؟ هل هناك بطاقة حمراء في الكرة الماضية بتدخل صفاء هادي؟ ولكن حكم المباراة يؤمر بالاستمرارية، هكذا جاءت الإشارة من المتواجدين في غرفة الفار. كرة لمصلحة نادي الكهرباء، يعود بالخلف من أحمد عايد، عادت من جديد لمصلحة عباس عدنان، لعب الكرة أمامية من هناك بالراس، مرت إلى خارج أرضية الميدان جانبية. الكهرباء يحاول يبحث في هذه المواجهة، هو منتشي بفوز على نفط ميسان، وبالتالي أعطى للفريق ثقة في هذه المواجهة. يا سلام، هذه كرة خطيرة للأمام، الله، على كرة تسديدة رائعة جدا، حاول بها خداع علي ياسين، ولكن علي ياسين كان يقظا في الكرة الماضية. أحمد عايد بتسديدة بقدمه اليسار، ولكن علي ياسين يتصدى. شوف هذه الكرة الماضية، حاول ومر وسدد كرة، ولكن علي ياسين في الموعد بتسديدة أراد بها مخادعة حارس المرمى، تسديدة باليسار، وهنا علي ياسين أيضا ينقذ الموقف بيده اليسار. أحمد عايد، جماهير نادي دهوك والأهازيج مستمرة، بينما يوسف بن سودة المحترف التونسي مع نادي دهوك اللي سبق واللعب للقادسية الكويتي أيضا. كرة عند علي خالد، علي خالد حارس مرمى نادي الكهرباء، لعب الكرة أمامية، كرة على جهة اليسار للكابتن سجاد خليل، من هناك يعود الكرة بالخلف من مصطفى صلاح إلى عباس عدنان، من هناك لكواتارا، لعب الكرة أمامية ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. كرة عادت لمصلحة نادي دهوك، حاولت المرور من المنذر علوي العماني مع نادي دهوك. كرة لمصلحة سعد ناطق، عند الكرة يبحث، يلعب الكرة أمامية لسيامد عقيد. يا سلام، لمسة ممتازة، وسيامد يتقدم، مر من الأول والثاني، محاولة المرور من هناك، ولكن هناك أيضا راية مرفوعة، الراية مرفوعة في الكرة الماضية، خطأ يأتي لمصلحة سيامد عقيد بهذه اللحظات. بينما هنا سميلة واتارا المحترف البوركيني، وهنا سيامد عقيد أراد أن يمر من أمام عباس عدنان، ولكن في النهاية حصل على خطأ وحصل على مخالفة، هكذا أشار الحكم المساعد. خطأ يأتي بهذه اللحظات لمصلحة نادي دهوك، هل يأتي هدف لمصلحة صقور الجبال بهذه اللحظات؟ بيتر غورغيس لديه 8 أهداف، ويبحث في هذه المباراة أن يسجل لمصلحة نادي دهوك. نشاهد ونتابع كرة ثابتة من مكان خطير لمصلحة نادي دهوك، لمصلحة صقور الجبال، كرة ثابتة من مكان خطير. بيتر غورغيس لعب الكرة أمامية خطيرة، ولكن بالراس والإبعاد.
الكرة من جديد من هناك لمصلحة نادي الكهرباء والإبعاد، والكرة مرت إلى الخارج، ولكن يبدو قبل ذلك هناك مخالفة تأتي لمصلحة نادي الكهرباء. هذا بيتر غورغيس اللي سبق واللعب لنادي مالمو السويدي، بينما هنا أحمد عايد حاول أن يمر من أمام يوسف بن سودة، ولكن في النهاية حصل على مخالفة وخطأ. التعادل السلبي لا زال قائم، محاضرة التعادل السلبي في هذه المباراة. لو نتحدث عن الفريقين التقوا في الموسم الماضي، آخر مباراة كانت هناك في ملعب الزوراء اللي هو كان الملعب المفترض لنادي الكهرباء، انتهت بهدف لمصلحة نادي الكهرباء عن طريق منتظر عادل. هذه آخر مباراة اللي فاز بها نادي الكهرباء بهدف نظيف عن طريق منتظر عادل اللي حاليا مع نادي الطلبة. كرة لمصلحة نادي دهوك، يعود الكرة بالخلف، لعب الكرة أمامية ولكنها عادت بحوزة لاعبي نادي الكهرباء. لعب الكرة على جهة اليسار للكابتن سجاد خليل، حاول أن يمر ولكن في النهاية عادت الكرة لمصلحة نادي دهوك. بيتر غورغيس، بيتر المهاري، بيتر الرائع، يحصل على مخالفة خطأ يأتي لمصلحة صقور الجبال، لمصلحة نادي دهوك. بيتر المهاري لديه الإمكانيات الفردية، دائما من يضع ويصنع الحلول لنادي دهوك في هذا الموسم، لديه 8 أهداف. شوف هذه الكرة الماضية أراد أن يمر ولكن في النهاية حصل على مخالفة من أمام علي مهدي. كرة من جديد عادت هنا سريعة وخطيرة لمصلحة نادي الكهرباء ولكنها عادت للخلف. كرة من هناك، لعب الكرة أمامية، تحضير موجود، هذا البرازيلي لوكاس، عادت الكرة من واتارا إلى سجاد خليل. سجاد يريد أن مر من هناك، في النهاية الصافرة موجودة، مخالفة خطأ يأتي لمصلحة نادي الكهرباء، لمصلحة نادي الكهرباء بهذه اللحظات. الأخطاء كثيرة، نقترب على الدقيقة 25، التعادل السلبي لا زال قائم وحاضر في أحداث هذه المواجهة. شوف هذه الكرة الماضية أراد أن يمر الكابتن سجاد خليل في الكرة الماضية ولكن في النهاية حصل على مخالفة وخطأ يأتي لمصلحة نادي الكهرباء بهذه اللحظات. الجولة 17 التي بدأت يوم الأربعاء بفوز نادي ديالى بهدف على نادي الكرخ، وبنفس النتيجة فاز الشرطة على الغراف أيضا بهدف نظيف. أيضا لدينا مباريات كانت يوم أمس، القرمة تعادل مع الطلبة بهدف لهدف، لكن لدينا هنا كرة ثابتة خطيرة لمصلحة نادي الكهرباء، والكرات الثابتة هي حل من الحلول لتسجيل الأهداف. نشاهد ونتابع كرة لمصلحة نادي الكهرباء بهذه اللحظات. هسه نشاهد الهدف الأول، كرة اللعب عالية وخطيرة أمام هي، ولكن علي ياسين يتصدى. الكرة لا زالت خطيرة لمصلحة الكهرباء، ولكن أيضا هناك راية مرفوعة وحالة تسلل في الكرة الماضية، حالة تسلل ربما هي الثانية على نادي الكهرباء لغاية الآن. وهذه الكرة الماضية اللي كانت عن طريق مصطفى صلاح، ولكن هناك حالة تسلل. علي ياسين اللي سبق واللعب لنادي كربلاء والنجف، نعم حالتين تسلل على الكهرباء مقابل حالة تسلل على نادي دهوك. أحمد عادل لعب الكرة أمامية لسيابند عقيد، عند الكرة يبحث عن حلول، يعود الكرة بالخلف بيتر غورغيس. الكرة لا زالت أحمد عادل، لعب الكرة من هناك، عادت لبيتر صاحب الحلول، لمسات، يا سلام، تفاهم ممتاز وانسجام عالي. كرة عادت في وسط الميدان، خادم رسول السنغالي أحمد عادل عند الكرة. كرة لسيابند، لا زال يحاول نادي الكهرباء ونادي دهوك، يعني النادي دهوك يحاول ينقل الكرات من اليمين إلى اليسار، يحاول أن يجد حل، يحاول أن يخلق ثغرة فراغ في دفاعات الكهرباء، ولكن كرة مرت من هناك إلى ركنية بهذه اللحظات.
لمصلحة نادي دهوك. هسه نشاهد هدف، هذا لوكاس دا سيلفا البرازيلي اللي سبق وان لعب لزاخو أيضا، ولكن هنا ركنية. بيتر غورغيس على التنفيذ. بيتر لعب الكرة خطيرة من هناك على مستوى القائم الثاني، ولكن لا زالت خطيرة لمصلحة نادي دهوك. هنا تسديد، الله الله على التسديدة من العماني، ولكن علي خالد يتصدى في الكرة الماضية. العماني المنذر العلوي بتسديدة بقدمه اليمين، ولكن حارس المرمى كان يقظا في الكرة الماضية، سدد كرة من بين وزحمة اللاعبين، ولكن في النهاية حارس المرمى يتصدى علي خالد. المنذر العلوي تجربة في الدوري العماني مع ظفار والسيب والنهضة ونادي عمان. كرة من جديد لمصلحة نادي الكهرباء، هذا البرازيلي لوكاس سانتوس. لوكاس، لدينا اثنين لاعبين لوكاس في نادي الكهرباء، لدينا لوكاس دا سيلفا بالرقم 56، ولدينا لوكاس سانتوس بالرقم 8 مع نادي الكهرباء. كرة لمصلحة نادي الكهرباء، محاولة المرور، الكرة لا زالت من هناك، عادت بحوزة لاعبي نادي دهوك. يعود الكرة بالخلف عند حارس المرمى علي ياسين. هسه نشاهد هدف يأتي في هذا الشوط، يحرك هذه الجماهير، جماهير دهوك، وهي متحركة منذ بداية المباراة، وهي تشجع وتؤازر، تعطي دفعة معنوية كبيرة للاعبين. هذه الجماهير، نعم، الله الله، لوحة إنسانية غاية بالروعة لجمهور دهوك التي يرسمها على مدرجات ملعب النجف. كرة لمصلحة نادي دهوك في وسط الميدان، سعد ناطق يلعب الكرة أمامية من هناك بالراس، عادت عند حارس المرمى علي خالد. جمهور، ولا أستطيع أن أسمع هذه الأهازيج لجمهور دهوك بالأهازيج الجميلة ودق الطبول، وكأننا في ملعب نادي دهوك. بالسلامة إن شاء الله لوكاس سانتوس البرازيلي مع نادي الكهرباء، اللي سبق واللعب لنادي الشرطة أيضا بالنسبة للوكاس سانتوس البرازيلي. لكن نتحدث عن مباريات هذه الجولة. يوم أمس القرمة تعادل بهدف لهدف مع نادي الطلبة، والنتيجة الكبيرة اللي كانت لنادي الزوراء بالفوز على نادي زاخو ب4 أهداف لهدفين، في كان ديربي رائع وديربي جميل يوم أمس. أربيل يعود وينتصر على نادي النفط ب3 أهداف لهدف. أيضا التعادل اللي كان لغزلان البادية النجف، وتعادل مع نادي القاسم، وكلا الفريقين يعانون في هذا الموسم، ولكن التعادل الإيجابي كان حاضر بهدف لهدف. بينما أيضا مباريات في هذا اليوم، الحديث عن مباراة أمانة بغداد مع نادي الميناء، والكهرباء أمامكم مع نادي دهوك. وأيضا لدينا مباراتين في آخر هذه الجولة، القوة الجوية بمواجهة نفط ميسان، والموصل بمواجهة نادي نوروز. نصف ساعة مرت من عمر هذا اللقاء، التعادل السلبي لا زال قائم وحاضر في أحداث هذه المواجهة. كرة لمصلحة نادي الكهرباء، من هناك مصطفى صلاح أراد المرور، ولكن في النهاية من هناك لسيابد عقيد، والنتيجة لا زالت. أتمنى أن نشاهد الروح الرياضية حاضرة في أحداث هذه المباراة. عبد الغني شهد،
نظرة على هذه المباراة وتوجيهات مستمرة بالنسبة للكادر التدريبي عبد الغني الشهد. بالنسبة لنادي دهوك الموسم الماضي كان في المركز السابع ب 57 نقطة، بينما نادي الكهرباء الذي كان الموسم الماضي بالمركز الثالث عشر ب 49 نقطة. نتمنى أن نشاهد الروح الرياضية، نتمنى أن نشاهد هكذا أجواء، نتمنى أن نشاهد التنافس الفني الشريف في ميدان اللعب. البطاقة الصفراء كانت على سجاد خليل، يحصل على البطاقة الصفراء. كابتن نادي الكهرباء، وهذه الكرة الماضية اللي كانت لمصطفى صلاح، وسوء التفاهم في الكرة الماضية اللي كانت بين لاعبي نادي الكهرباء ونادي دهوك. الاحتراث كان من سامد عقيد، ولكن لا زالت المباراة بتعادل سلبي 0-0. نتمنى أن نشاهد مثل هكذا أحداث، نتمنى أن نبقى في الميدان نشاهد ونستمتع على أحداث المباراة. نادي دهوك حديث عن في هذا الموسم، ولديه يعني 5 هزائم بالنسبة لنادي دهوك في هذا الموسم لغاية الآن. دهوك خسر في المباراة أمام نادي الشرطة ب2 مقابل لا شيء، بعد ذلك أيضا الخسارة من أمام نادي الكرخ ب3 أهداف ل2، والخسارة من أمام نادي الطلبة ب2-1، وأيضا خسر من أمام نادي أربيل ب2-1. هكذا هي كانت خسائر وهزائم نادي دهوك في هذا الموسم، بينما نادي الكهرباء لديه 11 هزيمة في هذا الموسم لغاية الآن. بالنسبة لنادي الكهرباء 11 هزيمة، خسر من أمام نوروز والغراف ونادي الشرطة والقرمة ونادي ديالى، وأيضا الخسارة من أمام نادي الزوراء والطلبة وزاخو والنفط والموصل والجوية. هكذا هي كانت هزائم نادي الكهرباء في هذا الموسم، ولكن عودة من جديد لمصلحة نادي دهوك. من هناك محاولة المرور، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب، خارج أرضية الملعب. تماس سجاد خليل مع سامد عقيد، والنتيجة لا زالت سلبية. عبد الغني الشهد اللي حقق لقب الدوري العراقي مع نادي نفط الوسط في موسم 2014-2015. كرة لمصلحة نادي دهوك في وسط الميدان، الكرة عند أحمد عادل، عند الكرة يعود الكرة بالخلف، أحمد عادل يعود سعد ناطق لعلي ياسين. من هناك محاولة المرور، حاول نادي دهوك، لاحظ تقدم لاعبي نادي الكهرباء، الضغط السريع على حامل الكرة، وهنا فرصة أمامية ولكنها وصلت عند حارس المرمى علي خالد. اليوم لاعبي نادي الكهرباء بالضغط المتقدم، الضغط السريع على حامل الكرة، كرة بالراس، كرة عادت من هناك، عادت لمصلحة نادي دهوك ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. أحمد عادل، عادل كرة بالخلف من هناك من خادم رسول، من هناك في جهة اليسار لمصلحة خالد كردوغلي للسنغال أو اللاعب خادم رسول السنغالي
من هناك السوري لعب الكرة أمامية من هناك، ولكن التغطية الدفاعية حاضرة. الكرة مرت إلى خارج أرضية الميدان، ركلة مرمى لمصلحة نادي الكهرباء. نادي دهوك اللي سجل 18 هدف لغاية الآن، ولكن عليه 13 هدف، بينما نادي الكهرباء سجل 12 هدف ولكن استقبل 25 هدف. 25 هدف استقبل نادي الكهرباء في هذا الموسم. نادي دهوك في المركز العاشر 25 نقطة، بينما نادي الكهرباء لديه 11 نقطة في المركز 18. كرة لمصلحة نادي دهوك. سنشاهد أهداف في هذا الشوط. كرة من هناك لمصلحة نادي دهوك، يعود الكرة بالخلف في وسط الميدان عند سعد ناطق اللي كانت لديه تجربة في الدوري السعودي مع أبها ونادي الباطن، أيضا تجربة كانت في السعودية، وأيضا حتى تجربة في قطر أيضا مع العربي ونادي المرخية. رمية تماس لمصلحة نادي دهوك، توجيهات مستمرة من المدرب غني شهد. كرة عادت بالخلف للاعبي نادي الكهرباء، يضغط لاعبي نادي دهوك بهذه اللحظات. الضغط في ساحة لعب نادي الكهرباء، من هناك الكرة في جهة اليسار، لمسة محاولة المرور لمصلحة نادي دهوك، يعود بالخلف. جمهور حاضر يؤازر يتفاعل مع كل كرة، ونقترب على آخر 5 دقائق متبقية من الوقت الأصلي من هذا الشوط. سعد ناطق من هناك للسنغالي خادم رسول، الكرة من هناك عادت لمصلحة نادي دهوك. لاحظ الضغط السريع من لاعبي نادي الكهرباء، هو ما يصعب المهمة على لاعبين نادي دهوك في هذه المباراة لغاية الآن. يا سلام، الله الله على مرور مهاري ممتاز، ولكن الكرة كانت الأمامية وصلت عند لاعبي نادي دهوك. بيتر غورغيس، كرة عند سيابند أحمد عادل أو اللاعب في الكرة الماضية صفاء هادي. كرة من جديد من هناك، صافرة ومخالفة وخطأ لمصلحة نادي دهوك، لمصلحة كريم درويش، بينما هنا الرجل أحمد عبد الجبار. ونظرة على هذه المباراة، أحمد عبد الجبار اللي مثل منتخب الشباب الأولمبي. كرة لمصلحة نادي دهوك، خادم رسول من هناك على جهة اليسار، يحاول نادي دهوك فيما تبقى من هذا الشوط أن يسجل هدف ويفرح هذه الجماهير، جماهير نادي دهوك الحاضرة التي قطعت المسافات الطويلة لكي تشجع وتؤازر صقور الجبال في هذه المواجهة. كرة أمامية من هناك، أقرب لخادم رسول، مر من بين اثنين صفاء هادي. التقدم يأتي لمصلحة نادي دهوك، لعب الكرة أمامية، مرور ممتاز، وهذه فرصة وخطيرة لمصلحة صقور الجبال، فرصة لتسجيل الهدف من هناك، ولكن التغطية الدفاعية حاضرة من لاعبي الكهرباء. الكرة لا زالت عادت من جديد في وسط الميدان. سعد ناطق، ربما يعني نادي الدهوك أكثر استحواذ على الكرة من نادي الكهرباء لغاية الآن. صراع على الكرة، كرة لمصلحة نادي الكهرباء. يا سلام، لمسة ممتازة وحركة لعب سريعة
وخطيرة، يا سلام الكابتن سجاد، وفرصة لمصطفى يحاول المرور ولكن في النهاية مرت إلى ركنية، مرت إلى ركلة ركنية لمصلحة نادي الكهرباء. الكهرباء يبحث مثل هكذا كرات، مثل هكذا فرص عكسية، يحاول أن يستثمر تقدم لاعبي نادي دهوك لكي يسجل هدف. هذا ما يفكر به طبعا أحمد عبد الجبار، أحمد عبد الجبار اللي هو طبعا خريج هندسة كهرباء أيضا. مصطفى صلاح والكرة مرت إلى ركنية، هنا المرور وهنا الدخول، حاول أن يمر ولكن وجد رقابة دفاعية ممتازة كانت على اللاعب المنذر العلوي العماني اللي سبق واللعب للزوراء أيضا. هنا التدخل كان ممتاز وتغطية دفاعية كانت باللاعب نادي الكهرباء في الكرة الماضية حسين نعيم. بالسلامة إن شاء الله لسعد ناطق، بالسلامة. تحدث عن نادي دهوك اللي شباكة نظيفة ب9 مباريات في هذا الموسم لغاية الآن، وآخرها آخر مباراتين نادي دهوك لم يتلقى هدف، فاز أو تعادل مع الزوراء بتعادل سلبي 0-0، بعد ذلك فاز على نادي القاسم بثلاثية نظيفة، وبالتالي لدينا 9 مباريات نادي دهوك بقيت شباكة نظيفة. ولكن تحدث عن نادي الكهرباء شباكة نظيفة فقط في مباراتين، إذا طبعا استثنينا مباراة القاسم التي انتهت بقرار اتحادي. هنا تبديل حمود مشعان يشترك بهذه اللحظات ويغادر سعد ناطق، ويشترك حمود مشعان بهذه اللحظات. ركنية لمصلحة نادي الكهرباء، الكرة لعبت أمامية خطيرة في محاولة، في فرصة في آخر دقيقة متبقية من الوقت الأصلي من هذا الشوط. هسه نشاهد أهداف في نهاية هذا الشوط، ولكن كرة وصلت عند علي ياسين اللي سبق وين مثل الزوراء أيضا. أحمد عادل عند الكرة، كرة لمصلحة نادي دهوك، ولكن جماهير دهوك لا زالت تشجع وتوازر لغاية الآن في هذه المباراة. الكرة عادت بالخلف، لمسات، محاولة صناعة فرصة جديدة، كرة على جهة اليسار أو جهة اليمين سيامد عقيد. أحمد عادل في وسط الميدان، صفاء هادي حاول أن يمر بالمهارة ولكن الصافرة مخالفة خطأ يأتي بهذه اللحظات لصقور الجبال. 4 دقائق يضيفها حكم المباراة علي حسين علي كوقت بدل ضائع على نهاية الشوط الأول. كرة من هناك، محاولة المرور ولكن تبقى التغطية الدفاعية لغاية الآن حاضرة ويقظة لدفاعات الكهرباء لغاية الآن. كرة من جديد لمصلحة برتقالي العاصمة أمام صقور الجبال. الأصفر بالبرتقالي في هذه المباراة، وفرصة لمصلحة نادي الكهرباء. هسه نشاهد أهداف في البدل ضائع، من يذهب سعيدا إلى غرف الملابس. نشاهد ونتابع، أراد المرور والكرة لا زالت خطيرة وفرصة محاولة ولكن الإبعاد. الكرة من هناك عادت لمصلحة نادي دهوك، محاولة المرور، محاولة الوصول، لعب الكرة أمامية من هناك لمصلحة نادي دهوك. كرة عن طريق المنذر العلوي العماني الدولي، يريد أن يمر، لعب الكرة ليوسف بن سود ولكن عادت لمصلحة نادي الكهرباء. الكهرباء يقظا نشطا في هذه المواجهة، بينما البرازيلي
يريد المرور، يحاول اللحاق بالكرة. لو لعبها في الكرة الماضية لسجاد خليل، ولكن خبرة سيابند عقيد والإبعاد في الكرة الماضية إلى خارج أرضية الملعب إلى ركنية. هذا لوكاس سانتوس البرازيلي اللي سبق واللعب لزاخو ولعب لنفط الوسط. هناك ركنية لمصلحة نادي الكهرباء، حسن يشاهد فيها هدف. هل تهتز الشباك لنادي الكهرباء الذي لا يريد البقاء في المراكز المتأخرة في جدول الترتيب؟ الكرة من هناك ولكنها مرت لحسين نعيم عند الكرة، لعب الكرة عادت لمصلحة نادي دهوك والإبعاد. كرة من جديد عادت لصقور الجبال، ولكن اليوم نادي الكهرباء حقيقة يقدم ضغط دفاعي ممتاز، الضغط السريع على حامل الكرة، الاستخلاصات الممتازة للاعبي نادي الكهرباء. الله على المرور، والصافرة موجودة والبطاقة الصفراء حاضرة بهذه اللحظات على المنذر العلوي، يحصل على بطاقة صفراء بهذه اللحظات. الله على مرور ممتاز في الكرة الماضية. أحمد عايد مر بمهارة وحصل وكسب مخالفة في نهاية هذا الشوط. غني شهد من يكسب هذا الشوط؟ من يكسب هذا الشوط؟ نشاهد ونتابع. هنا كرة ثابتة لمصلحة نادي الكهرباء، هسه نشاهد هدف. الكرات الثابتة حل من الحلول، الكرة أمامية ولكن الإبعاد من حارس المرمى. الكرة لا زالت هنا كرة عكسية لمصلحة نادي دهوك بيتر غورغيس، ولكن عادت عند أحمد عادل. إذن أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، تأتي صافرة الحكم علي حسين علي معلنة عن نهاية الشوط الأول بتعادل سلبي 0-0 بين نادي الكهرباء ونادي دهوك. إذن أيها الأحبة إن شاء الله نلتقي مع بداية الشوط الثاني، استراحة قصيرة ثم لنا عودة.
ركنية الآن. باركو هناك عرقلة بالعارضة وهدف هدف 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 عن طريق اللاعب ذو الفقار، عن طريق اللاعب ذو الفقار علي ذو الفقار يونس عبد علي، ذو الفقار يونس عبد علي. وخلينا نشوف هل كان هناك اكو دفع، هل كان هناك اكو دفع. وذو الفقار يسجل اول الاهداف مع فريق اربيل، واول اهداف هذا الموسم، اول اهداف هذا الموسم. بالدقيقة 59 من عمر المباراة. شوف بالإعادة، شوف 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 الكرة ارتدت من العارضة وتمركز سليم لذو الفقار. لكن هنا قد يكون نشوف هل سيتأكد من صحة قرار حكم اللقاء. محاولة من اللاعب هنريك فرناندو الحسن نعيم، خطرة، الله، جول كمال القرع اللاعب المغربي يدرك التعادل بالدقيقة 80 من عمر المباراة، ويسجل هدف الشخص الرابع بعد أن سجل هدفين في شباك نفط ميسان وهدف في شباك القرمة. بعد كرة وجملة تكتيكية رائعة، كرة على طبق من ذهب. هنا عشاق وأنصار الأمانة، واللاعب كمال القرع يسجل ويدرك التعادل لفريق الأمانة بالدقيقة 80 من عمر المباراة. كرة جميلة ولا أروع، اللاعب الخالي من الرقابة. شوف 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 الكرة الآن، شوف الكرة، شوف همام كعدة الأحمد محمود، محاولة والقرع يلعبها بكل سهولة إلى سقف المرمى ويدرك من خلالها التعادل لفريق أمانة بغداد. يدرك من خلال التعادل لفريق الأمانة بالدقيقة 80 من عمر المباراة. 1-1 الآن. ضرب ديالا والتوجيهات، انطلاق الآن أوليفيرا، جول مارادونا كلاوديا أوليفيرا. لاحظ التمريرة الرائعة، روى لأوليفيرا بهدف أول، حلوة قوية وعلى الزاوية البعيدة، وأول لنادي نوروز عن طريق كلاوديو أوليفيرا. سجل نوروز هدف أول، فرحة ليايات، انطلاق الآن، إبراهيم عدل، جول للديالة عن طريق تانديا لمدينة البرتقال بهدف في غاية الجمال. راح تانديا بثالث مباراة يسجل تانديا ثالث أهدافه مع ديالة. سجل على الطلبة وسجل على الغراف، ويسجل الآن على ديالة بثالث مباراة بثالث هدف لهذا اللاعب. يقدم أوراق اعتماده بشكل رائع مع ديالة. إبراهيم تانديا مع الحايك، أوليفيرا عالية، الله ثاني لنوروز عن طريق خوزيه نيتو البرازيلي البديل الناجح. ثاني لنوروز من برازيلي لنيجيري لبرازيلي، نيتو ثاني لنادي نوروز. اليوم البرازيلي لاحظ الله، من برازيلي إلى برازيلي ثلاثة برازيليين. لاحظ أوليفيرا لجيفرسون لنيتو، الله
مكان جيفرسون هذا نيجيري، وكمل عليها البرازيلي، من برازيلي لنيجيري لبرازيلي. ثاني الاهداف لنوروز. نوروز وثاني اهدافه. عودة من جديد، تلعب بتمريرة بعرضية، محاولة راسية. البرازيلي يدون أول أهداف البرازيلي تياغو، وأول أهداف في المباراة. نعم، إنهم قادمون من أجل القمة، من أجل اعتلاء هرم الترتيب. ومن هناك يسجل الهدف الأول فريق نادي القرمة برأسية مخادعة لجعفر شليشل. نعم، مغالطة ومخادعة لدفاعات فريق نادي الكرخ. هدف أول يسجل في هذه اللحظات عن طريق البرازيلي تياغو في خامس ظهور، في خامس مباراة للبرازيلي. نعم، ليونسو تياغو بكرة وعرضية ورأسية من هناك تخدع الجميع وتسجل أول الأهداف لفريق نادي الكرخ. نعم، 1-0 بهدف رائع وبرأسية ذكية تخدع أكبر الحراس. نعم، وتخدع أيضا أكبر المدافعين والدفاعات. في ضربة ركنية هي السادسة للكرخ، يبحث من هنا خطيرة راسية، من هنا جول وهدف التعادل. من هناك ننتظر مشاهدينا الكرام والمتابعين في لحظات مثيرة جدا. حتى الآن لم ينتصر القرمة ولم يخسر فريق نادي الكرخ. كرة ومتابعة وتصويبة. محاولة خطيرة الآن، ممكن المواس قد تكون الفرصة الأخيرة فيها هدف، هدف أول للشرطة اليوني العتيبة. الله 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 الله. أعتقد أيضا راية على اليوني العتيبة. هل يحتسب الهدف؟ اليوني العتيبة يسجل في هذه اللحظات اليوني العتيبة. وأيضا الهدف يسجل الآن لفريق نادي الشرطة في الدقيقة الرابعة من الوقت المحتسب بدل ضاع. هو أضاف 4 دقائق، والشرطة في الدقيقة الرابعة لم يترك الشوط الأول ينتهي بالتعادل. يأتي أتيبا ويسجل 8 أهدافه مع الشرطة خلال هذا الموسم. لاحظ الإعادة الله على التمريرة، غير متسلل هذه المرة. أتيبا يسجل هدف شرعي لفريق الشرطة. واحد القيثارة لا شيء الغزلان ينهي الشوط الأول الشرطة بهدف اليوني العتيبة بتمريرة سحرية عن طريق اللاعب محمود المواس، اللي لعبها بحرفنة لقدم اللاعب اليوني العتيبة اللي مر من الحارس وسدد بكرة هوا في المرمى ليعلن فريق الشرطة عن افتتاح التسجيل من خلال الشوط الأول. إذن هدف للشرطة مقابل لا شيء للنجف أمام فرحة المدرب مؤمن سليمان. الأخطاء المحتسبة 4 للنجف، 2 لفريق الشرطة. ركلة حرة علي داخل منطقة الجزاء خطيرة. التعادل جول للنجف. هدف للنجف عن طريق سجاد رعد، يسجل لفريق النجف هدف التعادل في الدقيقة 70 سجاد رعد يسجل هدف التعادل في مرمى الشرطة ليعيد فريق النجف إلى الواجهة في هذه اللحظات بدخوله إلى المباراة. البديل يشعل الفتيل في هذا اللقاء ويسجل هدف التعادل بعد دخوله للمباراة. يسجل سجاد رعد هدف التعادل لفريق النجف. إذن النجف الآن يتعادل أمام الشرطة في هذه اللقطة، في هذه المحاولة، بعدما مرر علي فاز داخل منطقة الجزاء، وتحضير كان جميل من اللاعب سجاد رعد اللي أخذ الكرة بهذه الطريقة وسجل هدف التعادل لفريق النجف. هنا الإعادة حاول معها حارس المرمى أحمد باسل، لكن مرت على أحمد باسل ليدرك فريق النجف هدف التعادل في مرمى الشرطة. مباراة ماراثونية ما بين لاعبي النجف والشرطة، ومحاولة المواس داخل منطقة الجزاء، ممكن ثاني من جديد أتيبا
الكاميروني بنفس الطريقة. الأسد الكاميروني بنفس الطريقة في الشوط الأول سجل في الدقيقة الرابعة من الوقت المحتسب بدل ضاع، ويسجل في الدقيقة الرابعة عشر من الوقت المحتسب بدل ضاع هدف ثاني لفريق الشرطة. يفعلها من جديد أتيبا، فعلها من جديد أتيبا، ثاني لفريق الشرطة ثاني. أوه أي إثارة في هذه المباراة، أي لحظات في هذه المباراة، أي جمال في هذه المباراة، أي لحظات في هذه المباراة، أي مباراة مجنونة ما بين الشرطة والنجف، أي مباراة جميلة شاهدناها ما بين الشرطة والنجف. ونجم المباراة نجم الشباك هذا اللاعب الواضح أمامنا في الصورة ليونيل أتيبا. ليونيل أتيبا يجلب النقاط الثلاث لفريق الشرطة، يجلب النقاط الثلاث لفريق الشرطة. لاحظ الإعادة، لاحظ اللقطة، لاحظ المحاولة، مناف وبعد ذلك العارضة ليكملها أتيبا في المرمى ليعلن فريق الشرطة عن هدف ثاني. هدف قاتل في مرمى النجف، هدف قاتل في مرمى النجف. النجف كان في طريقة إلى التعادل، النجف كان في طريقة إلى التعادل، لكن أتيبا لم يترك الشوط الأول يخرج بتعادل، ولم يترك النجف يخرج من الشوط الثاني بتعادل. لذلك ليونيل أتيبا نجم هذه المباراة يسجل هدفين في مرمى النجف ليرفع رصيده إلى 9 أهداف. والشرطة الآن إلى المركز الثاني، بعد بألوانه البيضاء. الكرة تنفذ الآن عالية داخل منطقة الجزاء. الله، هدف أول للأنيق. زيد إسماعيل ومن غيره دائما بالمهمات الصعبة يسجل الهدف الأول للأنيق. الله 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 على الطلبة وعلى الفرصة الأولى والتهديد المباشر. زيد يسجل أول أهداف اللقاء بالدقيقة 8 من شوط اللقاء الأول. زيد إسماعيل بعدما سجل على زاخو هدف الانتصار وسجل على نوروز كذلك هدف الانتصار، اليوم يعود ويسجل بالجولة 16. شوفها بالإعادة، الكرات الثابتة، زيد إسماعيل والرأسية اللي باغتت حارس المرمى مجتبى محمد، وبذلك يمنح الأفضلية والتقدم لفريق الطلبة. الأنيق يسجل، الأنيق يدون. وما هي ردة الفعل بالنسبة للمدرب حيدر عبيد وفريق الغراف؟ بداية قوية، بداية مشتعلة، ويا لها من بداية يا زيد إسماعيل. لازلنا لم ندخل بأجواء المباراة بعد، وهنا فرحة جماهير الأنيق تنتشر على مدرجات ملعب النجف الدولي. زيد يصل إلى هدف الثالث هذا الموسم. النيجيري فيدلس كوكو وفهد طالب، فرصة للنيجيري بلقطة للتحليق عاليا، لكن أمام فهد الغراف للتعادل. فهد طالب وهنا الكرة فيدلس كوكو. الله، النيجيري مستمر يرقص وينشر الفرح لجماهير الغراف. الله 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 من
عودة من جديد أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، متابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي. عودة من جديد لأحداث الشوط الثاني لمن التحق بنا الآن. الشوط الأول انتهى بالتعادل السلبي 0-0 ما بين الفريقين، بين نادي الكهرباء ونادي دهوك. الشوط الأول شاهدنا به حقيقة بعض الأحداث وبعض الفرص التي شاهدناها لكلا الفريقين بالنسبة لنادي دهوك وبالنسبة أيضا لنادي الكهرباء. الاستحواذ كان متقارب تقريبا ما بين الفريقين، 51 نسبة الاستحواذ كانت لنادي دهوك. وهنا خروج لوكاس ودخول ياسر ناجي بهذه اللحظات بتشكيلة نادي الكهرباء. خروج البرازيلي لوكاس سانتوس ويشترك ياسر ناجي بهذه اللحظات بتشكيلة نادي الكهرباء. على الجانب الآخر صفاء هادي يغادر ويشترك منتظر محمد بتشكيلة نادي دهوك. غادر صفاء هادي ويشترك منتظر محمد بتشكيلة نادي دهوك مع بداية الشوط الثاني. نتأمل ونتمنى أن نشاهد شوط ثاني مختلف، ونتمنى أن نشاهد أحداث جميلة، ونتمنى أن نشاهد الفرص حاضرة والأهداف حاضرة أيضا في أحداث الشوط الثاني من هذه المباراة. بينما نادي دهوك يبدأ، ولكن من هناك عادت لمصلحة نادي الكهرباء. لعب الكرة أمامية من هناك، ولكن أقرب لدفاعات نادي دهوك، وصلت عند علي ياسين. كرة من هناك لمصلحة نادي دهوك. الكهرباء في هذه المباراة حقيقة يبدو متماسكا في هذه المواجهة. شاهدنا في الشوط الأول الضغط الدفاعي على حامل الكرة والضغط الدفاعي المتقدم، وهذا ما صعب المهمة على نادي دهوك. ولكن في الشوط الثاني ربما قد تتغير النتيجة، وقد نشاهد أهداف في الشوط الثاني مع جمهور دهوك الحاضر والمؤازر. هنا سوميلا واتارا المحترف البوركيني. كرة لعبت من خالد كرادوغلي. من هناك في وسط الميدان أحمد عادل عند الكرة، لعب الكرة أمامية من هناك بالراس. الكرة لا زالت لمصلحة نادي الكهرباء، ولكنها مرت وغادرت تماس على اللاعب أحمد عايد في الكرة الماضية، لاعب نادي الكهرباء. صفاء هادي اللي طبعا لديه بطاقة صفراء غادر المباراة، واشترك منتظر محمد. كرة من جديد لمصلحة نادي الكهرباء ولمصلحة نادي دهوك على جهة اليسار. هذا المنذر العلوي لعب الكرة من هناك يغير الاتجاه، فرصة لمصلحة نادي دهوك. هسه نشاهد أهداف في الشوط الثاني. هذه كرة خطيرة ومحاولة من هناك، ولكن الدفاع الكهربائي لا زال حاضرا، وكرة أمامية من كريم درويش، ولكن في الأخير غادرت إلى خارج أرضية الميدان. منتظر محمد الذي اشترك مع بداية الشوط الثاني، منتظر الذي سبق واللعب وتجربة في الدوري الإيراني مع استقلال طهران، وأيضا مع نادي رفسنجان، وأيضا مع نادي مازندران في الدوري الإيراني. لعب الكرة أمامية من هناك بالراس، عادت من جديد لمصلحة نادي دهوك. محاولة المرور الصافرة ومخالفة وخطأ يأتي بهذه اللحظات لمصلحة نادي دهوك. خطأ لمصلحة نادي دهوك بهذه اللحظات. شوف هذه الكرة الماضية اللي كانت ليوسف بن سعود من أمام لاعب نادي الكهرباء المحترف الغاني روبن آكوا. طبعا روبن آكوا سبق واللعب لنادي دهوك أيضا، يعني هو اليوم يواجه فريقه السابق روبن آكوا بتشكيلة نادي الكهرباء في هذه المباراة. أحمد عادل، الكرة من هناك السنغالي خادم رسول، لعب الكرة عرضية من هناك على جهة اليسار لخالد كرادوغلي، ولكن الكرة لا زالت. هذا السوري يحاول أن يلعب كرة عرضية، ولكن مرت من هناك إلى ركنية بهذه اللحظات لمصلحة نادي دهوك.
هل ستتحرك الشباك في الشوط الثاني؟ نتيجة سلبية 0-0، والنتيجة السلبية أيضا هناك بين نادي أمانة بغداد والميناء. هكذا انتهت مباريات هذا اليوم في الشوط الأول، ولكن الشوط الثاني أتمنى أن نشاهد الأهداف حاضرة ركنية بهذه اللحظات لمصلحة صقور الجبال، وجماهير دهوك حاضرة توازر وتشجع، وكأننا نشعر أننا نلعب في ملعب دهوك. من بيتر غورغيس لعب الكرة عالية وخطيرة بالراس. الله، أوه يا يوسف بن سودة التونسي، كاد أن يسجل أول أهداف المباراة بكرة رأسية مخادعة، ولكن مرت بأمان وسلام على مرمى الكهرباء. هذا بيتر غورغيس لعب الكرة ممتازة على مستوى القائم الثاني، ولكن يوسف بن سودة والكرة مرت إلى خارج أرضية الميدان. ركلة مرمى لمصلحة نادي الكهرباء، هي فرصة أولى في الشوط الثاني كاد أن يسجل من خلالها صقور الجبال، ولكن مرت بأمان وسلام على نادي الكهرباء. هذه هي الفرصة الأولى بانتظار الفرص الأخرى، وهل سيعود ويرد نادي الكهرباء على هذه المحاولة؟ كرة من هناك، لمسة التحضير، منتظر لعب الكرة من هناك لمصلحة نادي دهوك. في وسط الميدان خادم رسول السنغالي، خالد كردوغلي السوري لعب الكرة من هناك للأمام. الرقابة الدفاعية حاضرة، كرة مرت إلى رمي التماس، وقبل ذلك يبدو هناك حالة تسلل أيضا على لاعبي نادي دهوك. السلامة إن شاء الله حسين نعيم، وهذا العماني المنذر العلوي، وجماهير حاضرة تزين الملعب بهتافاتها، بصيحاتها، برقصاتها، بأهازيجها. هكذا هو جمهور دهوك الذي عودنا أن يحضر في الميدان يشجع ويؤازر. الحب والعشق للنادي يكمن في الحضور في الملعب بالتشجيع والمؤازرة أينما حل النادي وارتحل. هكذا هو جمهور أدهوك، والجمهور والدورين أيضا بشكل عام هو معروف بالحضور الجماهيري. هكذا نريد من كل الجماهير، جماهير كل الأندية، نريدها أن تبقى حاضرة تشجع وتؤازر وتعطي صورة زاهية لدورنا. دور النجوم مهما كانت الأموال والصرف بالتأكيد يبقى الجمهور هو الأمتع والأجمل والأكثر الشيء الملفت لدورنا. كرة اللعب من هناك لمصلحة نادي الكهرباء، ولكن عاد عند العماني المنذر العلوي. كرة من جديد مرت إلى خارج أرضية الميدان، تماس بهذه اللحظات، رمية جانبية. أحمد عادل، حسين نعيم على تنفيذ رمية التماس. أحمد عايد ومصطفى صلاح، واحد من الأسماء الشبابية الجيدة الموجودة بتشكيلة نادي الكهرباء. منتظر بقدمه اليسار لعب الكرة أمامية، ولكن الرقابة الدفاعية حاضرة. عادت عند كريم درويش، كريم بيتر غورغيس وأيضا درويش. منتظر لمسات 1-2، منتظر كرة الأمامية كانت من أحمد عادل. عادت هنا هجوم عن طريق روبن آكوا المحترف الغاني، لمسة ممتازة وخطيرة للأمام، محاولة المرور لياسر ناجي. ياسر عند الكرة يريد أن يمر، ولكن يجد الرقابة الدفاعية حاضرة من حمود مشعان. عادت عند منتظر محمد، لمسات، محاولة صناعة فرصة جديدة من الخلف والتقدم بها إلى الأمام، وهذا ما يفعل به ويريده نادي دهوك في هذه المباراة. لمسات، صناعة الفرصة من الخلف، وأيضا استثمار هذا الحضور الجماهيري الذي يعطي ثقة عالية ودفعة معنوية كبيرة للاعبين. الكرة من حسين نعيم،
علي خالد ولكن ابعاد خاطئ، وهنا تسديد. الله، ضاعت يد التونسي يوسف بن سودة ولم يستثمر. خطأ من حارس المرمى، والكرة مرت من هناك إلى خارج أرضية الميدان. يوسف بن سودة كان أمام فرصة كانت من الإمكان أن تسجل لنادي دهوك بقدمه اليسار، ولكن التصدي حاضر من علي خالد. خطأ علي خالد، ولكن يوسف بن سودة لم يستثمر هذا الخطأ. نعم سدد كرة، ولكن علي خالد أنقذ كرة كانت قريبة من هز الشباك. الآن نادي دهوك بمحاولة ثانية في الشوط الثاني، الركنية الرابعة لنادي دهوك مقابل 3 ركنيات لنادي الكهرباء. بيتر غورغيس لعب كرة خطيرة وهناك بالراس، ولكن مرت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرمى لمصلحة نادي الكهرباء. دهوك أخطر أقوى أفضل في الشوط الثاني لغاية الآن. شاهدنا محاولتين ليوسف بن سودة مع بداية الشوط الثاني، واحدة كانت عن طريق ركلة ركنية والأخرى بخطأ كان من علي خالد كاد أن يكلف فريقه هدف، ولكن تصدى في النهاية والكرة مرت بأمان على مرمى نادي الكهرباء. هذه الركنية وهذه الرأسية، ولكنها مرت بأمان. يبدو كانت عن طريق خادم رسول، نعم خادم رسول السنغالي، ولكن في الأخير مرت إلى خارج أرضية الملعب. بالسلامة علي خالد اللي سبق وأن مثل نادي الصناعة. بالنسبة لحارس مرمى نادي الكهرباء علي خالد، بيتر غورغيس لديه 8 أهداف. بالنسبة لبيتر غورغيس سجل هدفين على نادي القاسم في المباراة الماضية، وسجل هدفين أيضا على نادي الجوية وعلى نوروز أيضا. السلامة إن شاء الله لعلي خالد وهذه الجماهير. الله على صورة جميلة مشرقة في دورينا، الكل حاضر يؤازر، الصغير والكبير يؤازر نادي دهوك على الرغم المسافات الطويلة، ولكن بالنهاية الجمهور يعشق النادي، يشجع ويحضر في الميدان. وهذا خطأ علي خالد كاد أن يكلف فريق الكهرباء هدف التقدم لنادي دهوك، ولكن التصدي في الأخير وصحح الخطأ علي خالد. الكرة لا زالت من جديد لمصلحة نادي الكهرباء. هذه فرصة وهذه محاولة من هناك. سنشاهد أهداف في الشوط الثاني أم ستبقى المباراة سلبية؟ تغطية ممتازة، العودة من الخلف، كرة لمصلحة نادي دهوك. كرة على جهة اليسار، خادم رسول السنغالي يتقدم. خالد كردوغلي منتظر، خالد كردوغلي خادم رسول عند الكرة يغير الاتجاه من هناك. تشاهد لاعبين نادي الكهرباء التمركز الجيد، الضغط السريع، النشاط، اليقظة، ولاعبين نادي دهوك يحاولون أن يستثمرون فرصة، يحاولون أن يصنعون فراغ في دفاعات نادي الكهرباء. مرت إلى رمية تماس، رمية جانبية. نشاهد ونتابع لوكاس دا سيلفا البرازيلي اللي سبق وأن مثل نادي الكرخ، بينما رمية جانبية لنادي دهوك قد يأتي منها الخبر السار، ولكن الإبعاد من دفاعات الكهرباء. عادت في وسط الميدان للسنغالي خادم رسول عند الكرة، للسوري خالد كردوغلي بكرة عرضية ممتازة للأمام، ولكن الحضور الدفاعي الكهربائي موجود. روبن أكوا كرة أمامية من هناك لسيابد عقيد، ولكن هناك حالة تسلل في الكرة الماضية على لاعبي نادي دهوك. شاهدنا 3 حالات تسلل في الشوط الأول، 2 كانت على نادي الكهرباء
وحالة تسلل كانت على نادي دهوك. الآن أيضا حالة تسلل، نعم أصبحت 3-3 حالات التسلل. التعادل بالنتيجة وأيضا بحالات التسلل، ولكن متى نرى الأهداف حاضرة في هذه المواجهة؟ ارتقاء ممتاز، الكرة عادت لوكاس دا سيلفا، صراع على الكرة، السوري يريد المرور، منتظر السوري خالد كردوغلي، محاولة المرور هذا العماني المنذر العلوي، محاولة المرور، لعب كرة عرضية ممتازة داخل منطقة الجزاء، لكنها غريبة لبيتر غورغيس، مرت إلى خارج أرضية الملعب، ركلة مرمى لمصلحة نادي الكهرباء، لمصلحة علي خالد. لا زالت النتيجة سلبية في إحداث هذه المباراة، ولكن لو نتحدث عن مباراة الذهاب، بما أنه هذه مباراة الذهاب في هذا الموسم، لكن مباراة الذهاب الموسم الماضي كانت بملعب نادي دهوك، انتهت سلبية 0-0. هل تنتهي هذه المباراة أيضا بالتعادل السلبي؟ نشاهد ونتابع. كرة من جديد، الصافرة ومخالفة وخطأ لمصلحة درويش، لمصلحة نادي دهوك بهذه اللحظات. شوف هذه الكرة الماضية، وبالتالي يحصل على خطأ. كرة في وسط الملعب، خادم رسول أحمد عادل عند الكرة، يبحث عن مساندة، يفتش عن شيء جديد، يريد أن يصنع الفراغات بدفاعات نادي الكهرباء، وهذه فرصة وجول. الله، ضاعت يا العماني، ضاعت يا المنذر العلوي، فرصة جول، فرصة هدف ضاعت على صقور الجبال، ضاعت يا عبد الغني الشهد في الكرة الماضية. فرصة الهدف كانت بالإمكان أن تكون موجودة للقمصان الصفراء. الله، وين الكرة الماضية؟ لعبها باتجاه الصحيح، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب، مرت إلى خارج أرضية الميدان، إلى ركلة مرمى لمصلحة نادي الكهرباء. فرصة الجول ضاعت على نادي دهوك. هل يندم نادي دهوك على إضاعة هذه الفرص ويعود نادي الكهرباء ويسجل؟ نشاهد ونتابع فيما تبقى من أحداث هذه المباراة. ساعة مرت من عمر هذا اللقاء، نقترب على الدقيقة 63. التعادل السلبي، ولكن لم تسجل عليك باستقبال الأهداف. هل يستثمر نادي الكهرباء ضياع فرص لاعبين نادي دهوك؟ فرصة كانت محققة للتسجيل. رمية تماس لمصلحة نادي الكهرباء، لعب الكرة أمامية، هذه فرصة وخطيرة، جول. الله، إن لم تسجل عليك باستقبال الأهداف. جول أحمد عايد يسجل الهدف الأول لنادي الكهرباء. الله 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 على أحمد عايد، يحصل على هدف بكرة ممتازة، التقط الكرة وضعها في شباك نادي دهوك، وهز شباك علي ياسين ليتقدم نادي الكهرباء بالهدف الأول بكرة ممتازة رائعة سجل من خلالها نادي الكهرباء. برتقالي العاصمة يتقدم على صقور الجبال برمية تماس هنا. الله، وجد نفسه أمام المرمى وسوء رقابة دفاعية لنادي دهوك، سجل من خلالها أحمد عايد، يسجل بهذه اللحظات الهدف الأول لنادي الكهرباء. إن لم تسجل عليك باستقبال الأهداف، وهذا ما حصل وهذا ما حدث. وكنت أتحدث قبل قليل، هل يندم نادي دهوك على ضياع الفرص؟ ونعم، الآن يسجل الكهرباء الهدف، يسجل الكهرباء هدف التقدم بهذه اللحظات. جول أحمد عايد يسجل. سجل الكهرباء في المباراة الماضية هدفين، ويواصل النتائج الإيجابية لغاية الآن بالتقدم على نادي دهوك.
بالتقدم على نادي دهوك صاحب المركز العاشر ب25 نقطة. يسجل الآن بهذه اللحظات نادي الكهرباء. هل سيعود نادي دهوك؟ نشاهد ونتابع حالة تسلل أخرى على لاعبي نادي دهوك. الراية مرفوعة، حالة تسلل، هدف للكهرباء، وهذا ما كنا نتوقع، هذا ما كنا نتوقعه في هذه المواجهة. أضاع نادي دهوك فرص، عاد نادي الكهرباء استثمر فرصة، وجد أحمد عايد نفسه أمام الحارس، وضع الكرة بهدوء في الشباك. كرة عادت من جديد، حكم مباراة يمر بالاستمرارية. كرة عادت لمصلحة نادي دهوك، لمسة عند منتظر، يحاول نادي دهوك بهذه اللحظات. هل سيعود نادي دهوك ويسجل هدف التعادل؟ نشاهد ونتابع. الكرة من هناك مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى تماس. الكرة الماضية اللي كانت بينه وبين منتظر محمد خادم رسول السنغالي. بيتر غورغيس يعود للخلف، يستلم الكرات، محاولة صناعة فرصة من الخلف والتقدم بها إلى الأمام. من هناك الحضور عند العماني، وتدخل قوي من روبن آكوا. روبن آكوا قد يتلقى بطاقة صفراء. بالسلامة إن شاء الله لاعب نادي دهوك في الكرة الماضية، والبطاقة الصفراء شاهدنا بطاقة صفراء وحيدة كانت على نادي الكهرباء، على الكابتن سجاد خليل، بينما حصل صفاء هادي والمنذر العلوي أيضا بطاقة صفراء لكل منهما. الآن نشاهد البطاقة الصفراء بهذه اللحظات، والنقاش والحوار بين الكابتن عبد الغني شهد والحكم المساعد. خطأ يأتي بهذه اللحظات لمصلحة نادي دهوك. تحدث عن الكهرباء اللي سبق وأن فاز بثلاثية على نادي دهوك، بثلاثية مقابل لا شيء في موسم 2022-2023. الآن يسجل نادي الكهرباء هدف. هدف لغاية الآن لمصلحة نادي الكهرباء على نادي دهوك، هدف مقابل لا شيء. نادي دهوك الذي أضاع بعض الفرص، ولكن جاء أحمد عايد لكي يسجل هدف لمصلحة نادي الكهرباء. السلامة إن شاء الله لاعب نادي دهوك. السلامة، وهدف لمصلحة نادي الكهرباء. نادي دهوك يحاول فيما تبقى من أحداث هذه المواجهة على العودة في هذه المواجهة. نتمنى حقيقة أن نشاهد مثل هكذا أحداث في هذه وفي مباريات دورينا. نتمنى أن نشاهد التنافس موجود في الميدان. الآن بطاقة صفراء في هذه اللحظات. روبن آكوا يحصل على بطاقة صفراء بهذه المواجهة لغاية الآن. روبن آكوا يحصل على البطاقة الصفراء، هي الثانية طبعا على نادي الكهرباء في هذه المباراة. دائما نتمنى أن نشاهد التنافس والأداء موجود في الميدان بعيدا عن كل شيء. هذه الكرة الماضية اللي كانت بين المنذر العلوي وروبن آكوا، البطاقة الحمراء كانت على أحد الإداريين. وعلى الكادر الطبي، ولكن لا زالت المباراة بهدف لمصلحة نادي الكهرباء بانتظار العودة للمباراة من جديد. هدف
سجل عن طريق أحمد عايد. طبعا الجولة القادمة نادي دهوك يستضيف نادي الموصل، بينما نادي الكهرباء سيواجه نادي النجف هنا في هذا الملعب. الكهرباء سيواجه النجف هنا في هذا الملعب، بينما دهوك سيستضيف الموصل في الجولة القادمة، الجولة 18 من دورينا. نادي دهوك أضاع فرص عن طريق يوسف بن سود، وأيضا فرصة المنذر العلوي، وبالتالي لم تسجل عليك باستقبال الأهداف، وبالتالي سجل أحمد عايد هدف التقدم لنادي الكهرباء. التوقف الطويل دائما ما يفسد الأداء الفني في المباراة، يقتل متعة المواجهة. البطاقة الحمراء، البطاقة الحمراء تأتي بهذه اللحظات على المنذر العلوي، لأنه هو لديه بطاقة صفراء، وبالتالي يحصل على البطاقة الصفراء الثانية. نادي دهوك في هذه المواجهة المصائب لا تأتي فرادى. البطاقة الحمراء، البطاقة الحمراء بهذه اللحظات على المنذر العلوي، ونادي دهوك سيكمل هذه المباراة منقوص العدد فيما تبقى من هذه المواجهة. إذن يغادر المنذر العلوي، يحصل على البطاقة الصفراء الثانية بعد أن تلقى بطاقة صفراء أيضا. لمن تلقى بطاقة صفراء الآن يحصل على البطاقة الصفراء الثانية، ويغادر المنذر العلوي، وبالتالي نادي دهوك سيلعب منقوص العدد فيما تبقى من أحداث هذه المباراة. حكم المباراة علي حسين علي. توقف طويل، عودة من جديد للمباراة، هدف لمصلحة نادي الكهرباء مقابل لا شيء لنادي دهوك. هل سيعود نادي دهوك في الدقائق القادمة من هذه المباراة؟ كرة أمامية من هناك، ولكن أيضا حالة تسلل أخرى على لاعبي نادي دهوك في هذه اللحظات. نقترب على الدقيقة 73. كرة أمامية لمصلحة نادي الكهرباء، هذه فرصة محاولة، ولكن الكرة عادت من جديد لمصلحة نادي الكهرباء. خطيرة للأمام بالراس، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. خارج أرضية الملعب هناك صافرة ومخالفة تأتي لمصلحة نادي دهوك، مصلحة حمود مشعان. هذه الكرة العرضية اللي كانت من لوكاس دا سيلفا والرأسية، وبالتالي هناك حكم المباراة احتسب خطأ لمصلحة نادي دهوك. توقفات الطويلة، البطاقة الصفراء أيضا بهذه اللحظات على كريم درويش، يحصل على البطاقة الصفراء. نادي دهوك سيكمل فيما تبقى من هذه المباراة منقوص العدد بعد البطاقة الحمراء الذي تلقاها المنذر العلوي في هذه المواجهة. عبد الغني الشهد والغضب على نتيجة المباراة. كرة من جديد لمصلحة نادي دهوك على جهة اليسار، كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب. تماس لمصلحة نادي الكهرباء، خادم رسول السنغالي. آخر ربع ساعة متبقية على نهاية هذه المباراة. كرة لعبت من هناك لمصلحة نادي دهوك، والإبعاد إلى خارج أرضية الملعب. تماس من جديد
لنادي الكهرباء الذي حقيقة أجاد يعني في هذه المباراة وكيفية أخذ النقاط الثلاث في هذه المواجهة. أجاد التعامل مع المباراة بشكل المثالي. وهنا كرة خطيرة للأمام ولكنها أقرب عند حارس المرمى، حارس المرمى علي ياسين. أحمد عادل، التوقفات المتكررة، وهنا يحصل على البطاقة الصفراء لوكاس دا سيلفا، يتلقى بطاقة صفراء بهذه اللحظات. شوف هذه الكرة الماضية بين أحمد عادل ولوكاس دا سيلفا في الكرة الماضية. نادي الكهرباء الذي تأسس في عام 2001 تأهل لأول مرة لدوري الأضواء في موسم 2004-2005. سبق وأن حقق طبعا المركز الخامس مرتين بالنسبة لنادي الكهرباء، موسم 2017-2018 وموسم 22-23. كرة لمصلحة نادي الكهرباء بهذه اللحظات، محاولة المرور لمصلحة نادي الكهرباء. من هناك الكرة عادت سريعة، ياسر ناجي، أحمد عايد عند الكرة، محاولة المرور من أمام خادم رسول، من هناك يحاول ولكن عادت لمصلحة نادي دهوك. من هناك خادم، الكرة عادت من هناك لمصلحة نادي الكهرباء على جهة اليسار، يعود الكرة بالخلف عند حارس المرمى علي خالد. كرة أمامية عادت من جديد حمود مشعان، محاولة صناعة فرصة جديدة من الخلف لنادي دهوك ولكن التغطية الدفاعية حاضرة للاعبي نادي الكهرباء في وسط الملعب. كرة عالية لا زالت على جهة اليسار، التقدم يأتي لصقور الجبال، هل سيعود ويدرك هدف التعادل؟ نشاهد ونتابع نادي الكهرباء. أحمد عايد، يا سلام، لمسة مهارية ممتازة، تقدم من هناك، صافرة حاضرة موجودة، خطأ يأتي لمصلحة برتقالي العاصمة، لمصلحة الغاني روبن أكوا. روبن أكوا اللي أيضا لديه بطاقة صفراء في الكرة الماضية بينه وبين أحمد عادل. كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب، رمية تماس. جماهير دهوك التي كانت بهازيجها وصيحاتها تملأ الملعب الآن هي في حالة هدوء بعد هدف نادي الكهرباء. أحمد عايد، يا سلام، بلمسات مهارية ممتازة، واحد من اللاعبين الجيدين جدا في تشكيلة نادي الكهرباء. كرة لمصلحة نادي دهوك، لمسة، حاول صناعة فرصة جديدة نادي دهوك. الآن الوقت يمر عليه بسرعة، هل يخسر نادي دهوك في هذه المباراة؟ نادي دهوك لديه 5 هزائم في هذا الموسم، هل يتلقى الهزيمة السادسة؟ بينما نادي الكهرباء الذي لديه 3 انتصارات، يوم إذا فاز سيصل إلى انتصار الرابع. كرة من جديد لنادي دهوك. الجولة القادمة دهوك يستضيف الموصل والكهرباء سيواجه النجف هنا في هذا الملعب. كرة عند حارس المرمى علي خالد، يريدون كسب المزيد من الوقت والإبقاء على هذا التقدم بالفوز. سيكون فوز غالي، نعم سيكون فوز غالي لنادي الكهرباء لو تحقق في هذه المواجهة بعد الفوز في المباراة الماضية على نادي نفط ميسان. يفوز اليوم على نادي دهوك، واحد من الأندية المميزة جدا في دورينا
وفي هذا الموسم بهذه التشكيلة سيكون شيء ممتاز جدا بالنسبة لنادي الكهرباء. نادي دهوك اللي كانت لديه مشاركات خارجية، تحدث عن بطولة أبطال الخليج في 2025 العام الماضي، وأيضا سابقا لعب في بطولة كأس الاتحاد الآسيوي والوصول إلى الدور الربع النهائي، وغادر أمام نادي الوحدات الأردني في 2011. أيضا مشاركة أخرى كانت والوصول إلى الدور 16 في بطولة كأس الاتحاد الآسيوي، ولكن غادر من أمام نادي الكويت الكويتي. كرة أمامية من مصلحة نادي دهوك، هذه فرصة جول، ولكن الله على الحضور الدفاعي الممتاز لنادي الكهرباء. نادي دهوك لا زال يبحث، يريد يستمر، يريد أن يسجل بهذه اللحظات. كرة على جهة اليسار السوري كارادوغلي، عالية وخطيرة للأمام داخل منطقة الجزاء والإبعاد. المطالبة بوجود لمسة يد، وحكم المباراة يؤمر من هناك إلى ركنية، ولكن يبقى القرار لدى الفار والمتواجدين لدى غرفة الفار. هناك حدث عن ليث فرحان وكرار عبد الكريم. كرة مرت من هناك، حكم المباراة علي حسين، والتواصل لا زال مستمر. هل يوجد هناك ركلة جزاء لنادي دهوك؟ نادي دهوك بحاجة إلى كل فرصة، إلى كل محاولة في هذه المباراة. هذه الكرة الماضية هل فيها لمسة يد؟ هل وضع اليد طبيعي أو غير طبيعي؟ القرار يبقى لدى المتواجدين هناك في غرفة الفار، وأيضا لدينا برنامج أنت الحكم متخصص بعرض كل الحالات التحكيمية في دورينا. ويبقى القرار، لاعبين نادي دهوك يطالبون بوجود ركلة جزاء، وجماهير دهوك تتفاعل بهذه اللحظات، يطالبون بوجود ركلة جزاء. نشاهد ونتابع حكم المباراة، الحوار مع المتواجدين في غرفة الفار. هل هناك ركلة جزاء؟ جماهير حاضرة تشجع توازر، وهي تمني النفس أن لا يخسر نادي دهوك في هذه المباراة بعد هذا التعب، بعد هذه المسافة الطويلة التي قطعها جمهور نادي دهوك للحضور ومؤازرة وتشجيع نادي دهوك في هذه المواجهة. ولكن يبقى القرار لدى حكم المباراة، وأيضا النقاش والحوار مع المتواجدين هناك في غرفة الفار، ليث فرحان وكرار عبد الكريم. المطالبة بوجود شيء، مشاهدة الحالة أكثر من مرة. هل هناك ركلة جزاء؟ ننتظر، وجمهور دهوك أيضا ينتظر. تشيكينج بنالتي، هل هناك ركلة جزاء؟ نشاهد، وحكم المباراة علي حسين علي سيذهب بنفسه لكي يتأكد هل هناك ركلة جزاء لصقور الجبال. هل هناك فرصة وعودة لنادي دهوك لمعادلة النتيجة؟ الآن سيذهب حكم المباراة علي حسين علي لكي يتأكد بنفسه ويشاهد الحالة أكثر من مرة. هل هناك ركلة جزاء لمصلحة نادي دهوك؟ يبقى القرار والحوار والنقاش، ولكن الآن حكم المباراة يذهب بنفسه يتأكد هل هناك لمسة يد كانت موجودة في الكرة الماضية على سجاد خليل. هل وضع اليد طبيعي في الكرة الماضية؟ وهذه الحالة يشاهد يتابع الحالة أكثر من مرة. هل هناك ركلة جزاء؟ هل لمسة اليد كانت طبيعية؟ نشاهد ونتابع، وهناك نقاش وحوار
مع المتواجدين في غرفة الفار، ليث فرحان وكرار عبد الكريم حكم المباراة يتابع يشاهد الحالة أكثر من مرة لكي يعطينا القرار النهائي. هل هناك ركلة جزاء؟ هل هناك لمسة يد على لاعب نادي الكهرباء في الكرة الماضية؟ نشاهد ونتابع، ونحن في نهاية هذه المباراة في آخر 5 دقائق متبقية من الوقت الأصلي. هل فيها ركلة جزاء؟ حكم المباراة يتأكد، يشاهد الحالة مرة واثنين وثلاثة، يتأكد هل هناك ركلة جزاء وهل هناك وضع اليد طبيعي أو غير طبيعي. يبقى القرار لدى حكم المباراة علي حسين علي لكي يعطينا القرار النهائي. هل فيها ركلة جزاء لصقور الجبال؟ فرصة للعودة، فرصة لمعادلة النتيجة لنادي دهوك المتأخر بهدف. هل سيعود نادي دهوك بهذه اللحظات؟ شوف هذه الكرة الماضية، حكم المباراة يشاهد الحالة، يتابع، يدقق، وهناك عرض تفصيلي لهذه الحالة. ما إذا كانت هناك ركلة جزاء لنادي دهوك هي فرصة لمعادلة النتيجة بعد أن سجل الكهرباء. فاجأ الكهرباء بهدف تمكن من خلاله أن يضع نادي الكهرباء في المقدمة عن طريق أحمد عايد، ولكن هنا نشاهد ونتابع، ندقق ويدقق حكم المباراة ويدقق أيضا المتواجدين في غرفة الفار. هل هناك ركلة جزاء لصقور الجبال؟ نشاهد ونتابع، متابعة الحالة أكثر من مرة. الوقت الطويل، التوقف، الانتظار، جمهور ينتظر، جمهور دهوك ينتظر هذه الحالة. هل هناك عودة في المباراة؟ جماهير تنتظر، لا تريد الخسارة في هذه المواجهة، بينما حكم المباراة علي حسين علي سيعطينا القرار. حكم المباراة القرار، ركلة جزاء، ركلة جزاء الآن لصقور الجبال. عودة لنادي دهوك، هي فرصة لمعادلة النتيجة. ركلة جزاء، هكذا يحتسب الحكم المباراة، حكم المباراة يحتسب ركلة جزاء بهذه اللحظات. ركلة جزاء لمصلحة صقور الجبال، لمصلحة نادي دهوك. نادي دهوك الذي يلعب منقوص العدد يحصل على ركلة جزاء بهذه اللحظات. فرصة الآن لمعادلة النتيجة يا علي خالد. هل يتصدى علي خالد بهذه اللحظات ويبقي على الكهرباء متقدما؟ هذه الكرة الماضية حكم المباراة احتسب ركلة جزاء لمصلحة نادي دهوك. الكابتن نادي الكهرباء سجاد خليل. ركلة جزاء لنادي دهوك، فرصة لمعادلة النتيجة، فرصة لأصحاب القمصان الصفراء. الجدل لا زال مستمرا، المباراة توترت ونادي دهوك لا يريد الخسارة. نادي دهوك اليوم يواجه خصم كان عنيدا، تمكن من التعامل مع المباراة بشكل ممتاز، لعب على الهجمات العكسية وسجل من خلالها هدف وفاز وتقدم بهدف. ولكن الآن فرصة لنادي دهوك لمعادلة النتيجة عن طريق ركلة الجزاء، عن طريق بيتر غورغيس على تنفيذ ركلة الجزاء. فرصة لمعادلة النتيجة. بيتر يا بيتر، هل يكرر أهداف في هذا الموسم بالنسبة لبيتر غورغيس؟ فرصة لمعادلة النتيجة لنادي دهوك لصقور الجبال. بيتر غورغيس على تنفيذ ركلة الجزاء. نادي دهوك بهذه اللحظات نشاهد ونتابع،
هو بيتر غورغيس المتخصص دائما بتسجيل الأهداف لنادي دهوك. بيتر يتقدم، جول جول. العودة الآن لصقور الجبال. يحلق في ملعب النجف. هكذا هو بيتر غورغيس. يفرح هذه الجماهير الحاضرة المشجعة المؤازرة بركلة جزاء يعادل من خلالها نادي دهوك هدف لهدف بين الفريقين لغاية الآن 1-1 ولا واحد أفضل من واحد. هدف الآن يسجل لمصلحة بيتر غورغيس. ركلة جزاء وضعها بإتقان في مرمى علي خالد ليسجل الآن نادي دهوك هدف التعادل عن طريق بيتر غورغيس. لعب الكرة باليسار بشكل ممتاز ليسجل من خلاله هدف التعادل. هدف التعادل سجل بيتر غورغيس الآن، وهناك تبديل قادم بتشكيلة نادي دهوك. كرة من هناك لمصلحة نادي دهوك. 9 دقائق أضافها حكم المباراة علي حسين علي كوقت بدل ضائع على هذه المباراة. هو وقت كافي لتسجيل الأهداف، هو وقت كافي أن يعود نادي دهوك ويسجل الثاني، وكذلك الحال بالنسبة لنادي الكهرباء الذي أيضا لا يريد الخسارة في هذه المباراة بعد هذا المجهود الرائع في هذه المواجهة. يريد على الأقل الخروج ولو بنقطة في هذه المباراة. لا زالت المباراة بتعادل هدف لهدف، والوقت المتبقي 9 دقائق أضافها حكم المباراة. نعم، كريم درويش يغادر، واشترك رسول اشترك بهذه اللحظات، رسول فاضل. كرة من هناك لمصلحة نادي الكهرباء لكنها وصلت عند حارس المرمى. تبديلين بدفعة واحدة بتشكيلة نادي دهوك. كرة من هناك من جديد، منتظر لعب كرة أمامية ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. علي خالد الآن تبديل بتشكيلة نادي الكهرباء. أحمد صلاح وحسين جاسم. يغادر علي مهدي ويشترك حسين جاسم بهذه اللحظات. والآن أحمد صلاح، عباس عدنان يغادر واشترك أحمد صلاح وحسين جاسم بتشكيلة نادي الكهرباء. رمية تماس لمصلحة نادي الكهرباء. هدف لهدف. جماهير دهوك الآن عادت تؤازر وتشجع، وعادت لها الحياة بعد هدف التعادل الذي سجله بيتر غورغيس. الآن هل هناك هدف قاتل لأحد الفريقين، لدهوك أم للكهرباء؟ كرة بالراس عادت عند حارس المرمى. نتيجة 1-1. هسه نشاهد هناك هدف قادم لأحد الفريقين. نادي الكهرباء قدم مجهود ممتاز في هذه المباراة، ونادي دهوك أيضا. كرة اللعب لمصلحة نادي الكهرباء من هناك على جهة اليسار، محاولة المرور والوصول. روبن أكوا، لمسة أحمد عايد على جهة اليسار لمصلحة الكهرباء، مرور مهاري ممتاز. محمود مشعان، بيتر غورغيس عائد للخلف. نادي دهوك لا يريد أن يخسر في هذه المباراة بعد النتائج الجيدة بالنسبة لنادي دهوك في المباريات الأخيرة، ولكن نتحدث عن نادي دهوك
الفوز على ديالى في الجولة 13، لكن بعد ذلك تعادل في مباراتين متتاليتين، تعادل مع زاخو بهدف لهدف، والتعادل مع الزوراء بتعادل سلبي. وبالتأكيد هنا بطاقة صفراء تأتي على رسول فاضل، اللاعب الذي اشترك قبل قليل دخل وحصل على بطاقة صفراء. رسول فاضل، هناك تبديل في هذه اللحظات. أمير أياد ويغادر مصطفى صلاح، ويشترك أمير أياد بهذه اللحظات بتشكيلة نادي الكهرباء. الآن كرة ثابتة لمصلحة نادي الكهرباء. هل هناك عودة لبرتقالي العاصمة؟ ولكن كرة عادت من هناك إلى بيتر غورغيس يحاول المرور، لعب الكرة لمصلحة نادي دهوك على جهة اليسار للأمام. صديق جمال الذي اشترك قبل قليل بتشكيلة نادي دهوك مع رسول فاضل. النتيجة لا زالت هدف لهدف. هل ستتغير نتيجة المباراة؟ هناك تبديل آخر، أندريه السناطي سيشترك بهذه اللحظات، يغادر بيتر غورغيس أيضا، ويشترك أندريه السناطي. أندريه السناطي اللي لديه هدف على نادي ديالى سيشترك بهذه اللحظات. يغادر بيتر غورغيس صاحب الهدف التعادل لنادي دهوك. كرة اللعب للأمام، كرة من جديد لمصلحة نادي دهوك. خلاص هي الدقائق الأخيرة على نهاية هذه المباراة، التعادل هدف لهدف في هذه المواجهة. نشاهد ونتابع كرة أمامية من هناك لمصلحة نادي دهوك، فرصة لتسجيل الهدف الثاني، ولكن الحضور الدفاعي حاضر لواتارا والإبعاد. نادي دهوك لا زال يبحث، يريد أن يسجل الفوز في هذه المباراة. هذه فرصة لتسجيل الهدف الثاني، ولكن الرقابة الدفاعية حاضرة. الكرة لا زالت من هناك بالتأكيد نعم حالة تسلل واضحة في الكرة الماضية. حكم مباراة يؤمر بمبدأ الاستفادة. كرة لمصلحة نادي الكهرباء، من هناك جماهير حاضرة. جمهور نادي دهوك لا زال يشجع ويؤازر، بينما نادي الكهرباء الآن أمام فرصة ممكن نشاهد ونتابع، ولكن كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب، مرت إلى خارج أرضية الميدان من لوكاس دا سيلفا برازيلي. كرة من صديق جمال خادم رسول، كرة لمصلحة نادي دهوك من هناك على جهة اليسار. خلاص ربما هي آخر دقيقة متبقية على نهاية الوقت بدل ضائع. من صديق جمال كرة عادت سريعة لمصلحة نادي الكهرباء. هل هناك هدف قاتل؟ هل هناك هدف قاتل؟ نشاهد ونتابع. كرة لمصلحة نادي دهوك، الله ضاعت عليك يا التونسي، ضاعت يا يوسف بن سود. أضاع فرصة الهدف الثاني على صقور الجبال، أضاع فرصتين والآن يضيع فرصة ثالثة أضاعها يوسف بن سودة في هذه الكرة، في كرة كانت في محاولة تسجيل الهدف الثاني، ولكن ضاعت بأمان وسلام على مرمى نادي الكهرباء. ضاعت يا يوسف بن سودة إلى خارج أرضية الميدان. يوسف بن سودة الذي أضاع فرصتين، هذه فرصة ثالثة كانت ليوسف بن سودة. كرة من جديد الآن لمصلحة نادي الكهرباء داخل منطقة الجزاء. لم تسجل عليك باستقبال الأهداف، وهذا ما حصل لنادي الكهرباء في هذه المباراة عندما عاد وسجل هدف، ولكن نادي دهوك عادل النتيجة عن طريق بيتر غورغيس.
كرة لمصلحة نادي دهوك، خلاص هي الثواني الأخيرة المتبقية في الوقت البدل ضائع. إذن أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، تأتي صافرة حكم المباراة علي حسين علي معلنة عن نهاية هذا اللقاء بالتعادل بهدف لهدف بين نادي الكهرباء ونادي دهوك. إذن أيها الأحبة تقبلوا تحياتي معلق المباراة يوسف جميل، على أمل أن ألتقيكم إن شاء الله في مواعيد قادمة. إلى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.